في عام 1998 كان هناك منزل قديم يقع على أطراف قرية هادئة في دلتا النيل. المنزل كان ملكاً لعائلة الجبالي، وهي عائلة معروفة بتقاليدها القديمة. رغم أن البيت كان يبدو عادياً من الخارج، إلا أن هناك سراً غامضاً حبس أنفاس كل من اقترب منه. بدأت القصة عندما توفي الجد الأكبر للعائلة، الحاج إسماعيل الجبالي، في ظروف غامضة. قيل إنه مات وحيداً في المنزل بعد أن رفض مغادرته رغم توسلات أولاده وأحفاده. الحاج إسماعيل كان دائماً يرفض الحديث عن شيء محدد، لكنه ترك وراءه وصية مكتوبة بخط يده تحذر من دخول القبو الموجود أسفل المنزل، قائلاً: من يفتح القبو سيجد ما لا يسره. بعد وفاة الجد قررت العائلة بيع المنزل، لكن لم يقترب أي مشتر بسبب الشائعات التي بدأت تنتشر بين أهل القرية. حكايات عن أصوات غريبة تسمع ليلاً وصراخ مكتوم يأتي من تحت الأرض. ومع ذلك قرر أحد أحفاد الحاج إسماعيل، شاب يدعى عمرو، أنه لن يترك هذا المنزل ليبقى مصدر خوف للعائلة. جمع عمرو أبناء عمه وقرروا زيارة المنزل للتحقق مما يجري. في البداية كان المنزل يبدو عادياً، لكنه كان مليئاً بالأتربة والعناكب، وكان الجو فيه خانقاً بشكل غريب. بينما كانوا يتفحصون المكان وجدوا باب القبو مقفلاً بقفل صدئ. قرروا كسر القفل رغم التحذيرات الموجودة في وصية الجد. عندما فتحوا باب القبو استقبلهم هواء بارد ورائحة كريهة كأنها من أعماق الأرض. الدرج المؤدي إلى الأسفل كان مظلماً بشكل غير طبيعي، وكأن الضوء يرفض الدخول إلى هذا المكان. نزلوا بخطوات مترددة، وكلما اقتربوا من الأسفل كانوا يسمعون أصواتاً غريبة كأنها همسات أشخاص يتحدثون بلغة غير مفهومة. عندما وصلوا إلى نهاية الدرج وجدوا غرفة صغيرة مليئة بالرموز الغريبة على الجدران. في وسط الغرفة كانت هناك طاولة خشبية قديمة عليها صندوق صغير. كان الصندوق مغلقاً بقفل نحاسي، لكنه لم يكن قوياً. فتح عمرو الصندوق ليجد داخله كومة من الأوراق القديمة وصورة عائلية ممزقة، لكن عندما لمس الأوراق بدأت الغرفة تهتز، وسمع الجميع صرخات عالية. حاولوا الهرب، لكن الباب الذي دخلوا منه أغلق فجأة. كانت الأصوات تزداد حدة وكأنها تأتي من كل زاوية. في تلك اللحظة لاحظوا شيئاً غريباً في الصورة العائلية. كلما نظروا إليها كان وجه الجد إسماعيل يتغير تدريجياً ليبدو مخيفاً ومشوهاً. فجأة ظهر كيان مظلم في زاوية الغرفة. كان يبدو كظل بشري، لكنه كان يتحرك بطريقة غير طبيعية. بصوت عميق ومخيف قال لهم: أنتم تجاوزتم حدودكم، الآن ستدفعون الثمن. بعد صراع مرعب داخل القبو تمكنوا بصعوبة من فتح الباب والهروب، لكنهم لاحظوا شيئاً غريباً. عندما خرجوا من المنزل كان الزمن مختلفاً. القرية بدت كأنها متوقفة عن الحياة، الشوارع خالية تماماً وكل شيء صامت. حاولوا العودة للمنزل، لكنهم وجدوا أنه اختفى تماماً وكأنه لم يكن موجوداً من الأساس. اختفت العائلة عن الأنظار بعد تلك الليلة، ولم يعثر على أي منهم أبداً. ما رأيكم في القصة؟ هل تعتقدون أن اللعنة كانت حقيقية أم أن هناك تفسيراً آخر؟ شاركونا أفكاركم في التعليقات، ولا تنسوا تسجيل إعجابكم بالفيديو والاشتراك في القناة ليصل لكم المزيد من هذه القصص الغامضة.